يقول عشنا زمان ان اخره مثل ماضيه، عشنا زمان ان اوله غير ماضيه، وتعاقبت سود الليالي سريعة، ونقول يا ليت اخره مثل ماضيه، نخطي وخلينا زمننا ذريعة، ننسى حسناته ونذكر مساوية، ونقول فيهم من الصفات الشنيعة، والوقت ما له ذنب لو كان نبتسيه لطاح تركون البيوت الرفيعة. الناس فيها ناس تحتاج توجيه، والنقد والتوجيه ما تستطيعه، ولن الريا والكذب ماني براعيها، بدلتهم بفجوج الارض الوسيعه. لا تقول لي مخطي ولا اقول لك ليه، ما في رقبتي للرديين بيعه، اوامر الدين الحنيفه ونواهي شريعة ما اخذت عنها شريعة، ودامك تشوف اللي يشوفه وتانيه في سلمهم ما هي عليك بهزيعه، يلعب لابو وجهين وخمس توجيه، ومصالح على نفاقه وخديعة، يمدح في وجهه واذا صد يعطيه، وهذاك نفس الوضع والوضع ضيعه. اكذب وجامل واجحد اللي تسويه وتصير بين المجتمع في الطليعة. الصائد اكذب وجامل واجحد اللي تسويه وتصير بين المجتمع في الطليعة. الصدق جمرة قلب ما حد يدانيه، والكذب يجبر له انفوسنا وضيعه. اللي توده وده انك تجارية، لو كان مخطي وده انك تطيعه، وانا المجامل لست صيغة ولا ابغيه، ما هو قشر لكن قد هي طبيعة. العام كثرت العتب والمشاريه ولا جريت الا الجفا والقطيعه. سلامتكم جميعا. سلام.